حلاوه كده. بصوا بقى، مش عايزه اقول لكم على الشكل الجميل ده، حاجه كده يعني، والريحه بقى مش عايزه اقول لكم، تضعفوا قدام الريحه الجميله دي. بصوا حتى شكلها عامل ازاي، يعني بصوا اكنها يعني متحمره، يعني الصدمه اللي احنا اديناها لها في الاول مدياها شكل جميل جدا وطعم حلو جدا. والصوص بتاعها برضو اخر اخر جمال يعني بصراحه. لما بتشيلوا منه كده تحطوا على الرز بقى، يعني مش عايزه اقول لكم على الطعم بتاعه عامل ايه. طبعا بقى وانا شغاله كده عملت شويه رز كده جنب الفراخ بتاعتنا. انا طبعا مش مكتره رز، لان احنا دايما بنحب ناكل الاكله دي بعيش، بيبقى طعمها حلو قوي بالعيش. يعني جربوها برضو بالعيش هتعجبكم. فطبعا عامله رز اللي يعني مش عايز عيش هياكل رز كده يعني. طبعا ده شكلها بقى، بصوا عامل ازاي، يعني مش عايزه اقول لكم، يعني ريحه الفراخ جباره. والفراخ بتاعتي مستويه جدا ومتبله حلوه قوي. والصوص بتاعها بقى الطماطم والبصل والشطه والكلام ده كله مديها برضو طعم حلو.